بعد يا هو، خلينا نشوف. هذا هو ليش؟ لما جاي تشوفي. مو جاي يطلع لي. انت بالاخير. تعال دنا، تعال دنا، تعال دنا، يمي يمي هنا، انت ما تشوفني. اي شو جاي انعاد وجاي تنعاد. تعال دنا. صدقيني ما همسح. تعال فوق، بعد بعد بعد. يلا. ها بشيشين، اقعد يمك. قعد. تعال، وين تريد؟ خليني اقعد يمك. قعد. يلا، احنا قاعدين انا وبشيشين نلعب بوبجي. تعال يلا، شو ها بشيشين؟ هاي صعبة صعبة. صعبة بشيشين، اصلا عصبي يمه، لا تغضب بشيشين. حبيبتي، ها بشيشين، حبيبتي، بعد قلبي. مهندس حيدر، شكرا. قوم عنك، خلنا نقوم عنك، خلنا نقوم. تعال، خلنا نطلع للشارع، روح للشارع. خلنا ندير الكاميرا للشارع. مقفولة، ليش ما تندار الكاميرا؟ شنو المجموعة بابا؟ شنو؟ يعني شنو هاي؟ حسبيها لعبة؟ يعني حسبيها لعبة؟ هاي المجموعة كيف أكو أكو بكا أكو بكا أكو بكا أكو بكا أكو بكا ما يبغى بكا، ما ارجع هنا، ارجع هنا، ارجع انت وين؟ هيك ارجع بكا، ارجع بكا، اقعدوا بالساعة. خلينا نشوف الشارع بي، اقول لكم بيش الساعة هسه. شو الشارع فارغ. بيش الساعة؟ هو ورا 12 اللي يفرق كلش. هسه بيش الساعة؟ لا، ما فارغ، هاي السيارات بي تمشي. بال10 يا بعده ما يفرغ بال10. باكر ان شاء الله بحيل الله حضرنا ارواحتشين، عندنا خواره باكر، باكر عندنا خواره. يلا قولن، باكر وين نروح نخور؟ احجن. يلا قولن. زينب احبك. يلا قولن، وين باكر نخور؟ غير يحجن. قولن، باكر وين نخور؟ للبصرة، للنجف، للحمزة، للسوق، للسوق قلبي، للسوق باكر. اخ يا يمه. إذا ما أطلع مش هتسوي يوم. من اللي عندكم بنية خل تجي يمي، البنية خل تجي هنا، البنية خل تجي هنا، البنية خل تجي هنا، البنية خل تجي هنا. انت ولد، انت ولد، اطلع برا. يتعاركون، يتعاركون بالبوبجي. ما صدقت عندكم عيون تنام. هاي الكاميرات هنا حاطتهن بغرفتي على مود اشوف كل شي هنا. شوف سيف الماي ظل بس هذا. يا علي يمه. علي محمد، شكرا قلبي. ابوي حكني هذا. سمك وطرشي وبصل. باكر لا عبالكم هاي الحمرة تظل وهاي الكفشة تظل. سمك وبصل وطرشي. اي انا اليوم صاعدة عندي الكآبة وما عندي خلق لان ما اكلت السميكات. حلوة هاي الحمرة؟ هاي حلوة؟ يا هاي ليش حضرتوني؟ ليش خالة حضرتوني؟ شو مسوية؟ ما صدقت عندكم عيون تنام. ناخذ حباية مال معدة. هذا الحب يخبل للمعدة كل الزين. شوفنا هذا زيوت كاملة أعشاب، يوميا آخذ من عنده مرتين باليوم، كل الزين، يقوي المعدة ويخرج التهابات من عندها أي شيء. زيوت أعشاب هذا كل ما يخلص راح أجيب منه. يا يابه قمت نعس، خلنا نفتح خطي، خاف وحدة عندها اعلان من تشين. هاي لا تدقن بس السولفين، عندها اعلان تخابرني. الو الو، تفضلي حبيبتي. يا عزل عزاك يا ابو الكهرباء، عزل عزاك يا ابو الكهرباء، عزل عزاك يا ابو الكهرباء. ليش هيك؟ ليش؟ راح اسد عمي من تجي كهرباء افتح لكم.